أولا ضع لايك واستغفر الله في التعليقات. هل تعلم بأن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن قتل 5 حيوانات؟ نهانا الرسول صلى الله عليه وسلم عن قتل الهدهد، والسبب حمله رسالة النبي سليمان للملكة بلقيس في سبأ التي وجدها تعبد الشمس من دون الله طائر الصرد، بسبب كونه كان دليلا على بناء الكعبة النمل، لأنها من المخلوقات التي لا تترك تسبيح. الله الضفدع منع عن قتله، فقد كان يرش الماء على النار التي قذف فيها النبي إبراهيم بأمر من النمرود النحل، والسبب لأنها من المخلوقات التي أوحى ربك إليها.